السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أطفالي الأعزاء، كنتمنىكم إن شاء الله تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن الأحوال. حصة اليوم إن شاء الله من mes apprentissages en français 5e année primaire. عنوان الدرس اللي هو l'orthographe, les homonymes, la page 104 et 105 يعني صفحة 104 و 105. les homonymes شنو هما les homonymes؟ هما المتجانسات أو المتشابهات في النطق. عندنا هنا لي عندنا سي او سو يعني سي او اس او سو برونونس دو لا ميم فاصون، يعني كتنطقوا بنفس النطق ولكن ما كتكتبوش بلا ميم فاصون. كنلاحظوا بانهم كتكتبوا ب ديفيرونت فاصون. بالنسبه لهاد سو يعني شنو كنقولوا ليها سميتها سي ان ديتيرمينون ديمونستراتيف، يعني كنقولوها يعني سو هو هذا داكوغ. و اس او يعني سو حتى هي c'est un pronom personnel عفوا pronom personnel اللي كيكون قبل الفعل اس او داكوغ كي précède d'un verbe داكوغ. وعندنا سي وعندنا سي و سي يعني كيتنطقوا في نفس النطق ولكن كيكتبوا كتابات مختلفه. عندنا هاد سي يعني حتى هي كما باغ اكزومبل سي يعني هذا ولا هذا هو، ولا مثلا نقولوا نقولوا مثلا سي ان غارسون ولا سي ان فواياج ولا سي ان ارب، يعني كنقولوا هذا يعني حتى هو كنطقوا بالنطق ديال هذا، مفهوم. وعندنا هاد سي كتدل على الشيء ديال الغائب، مثلا سي ستيلو يعني اقلامه هو سي ستيلو داكوغ، يعني هذا كتعلق بشي حاجه شخصيه كيتملكها داك الانسان الغائب. وعندنا سي يعني نقولوا مثلا هؤلاء، سي هي هؤلاء مثلا التلاميذ سي زيليف مثلا. وعندنا او هذه اكسبريم لو شوا يعني الخيار، كتبين الخيار. وهذه انديك لو ليو يعني كتبين المكان داكوغ، انديك لو ليو. نبداو على بركه الله. j'observe et je découvre. l'Afrique c'est la destination du jeune pingouin. هادو دي فراز وغنترجموهم بالعربيه. يعني l'Afrique c'est la destination du jeune pingouin، هي افريقيا هي وجهه البطريق الشاب، يعني جون هو شاب، بانغوين يعني لا ديستيناسيون هي وجهه البطريق. لا فراز بي ses parents sont restés là où tout est blanc la banquise. يعني سي بارون يعني كان هذه قلت لكم كما قلت لكم يعني سي بارون كترجع على لو بانغوين يعني العائله ديال لو بانغوين. سي بارون سون ريستي يعني بقاو والديه هنا يعني في هذا المكان، يعني هذا المكان او تيي بلون يعني في المكان الابيض سي لا بونكيز يعني في الجليد داكوغ. لا فراز سي ces oies vont vers les régions chaudes. يعني ces oies يعني ces oies كنديروا يعني هادو الإوز يعني هؤلاء الإوزات vont vers les régions chaudes يعني كيتوجهوا نحو المناطق الجنوبية، عفوا المناطق الساخنة. شود هي المناطق الساخنة. عندنا لا phrase D elle se prépare pour le départ. ce voyage sera long mais nécessaire. هنا elle se prépare كنلاحظوا بان اس او سي ان برونون اللي قلنا سي ان برونون بيرسونيل يعني كيكون قبل سيكري يعني كيجي قبل من لو فيرب بريسيدون دو فيرب. هذا هو لو فيرب بريباري. elle se prépare pour le départ يعني كتوجد للسفر ديالها. ce voyage sera long mais nécessaire يعني هذا السفر غيكون طويل ولكن ضروري، مفهوم. عندنا لا فراز او ou préfères-tu vivre يعني فين باغي تعيش، يعني او يعني هذا عطاه يعني فين بغيتي تعيش يعني المكان لو ليو sur la banquise ou dans la jungle، واش بغيتي تعيش في الجليد او لا في الغابه، مفهوم. هذا هو الشرح ديال هاد لي فراز كاملين. ندوزو جو مانيبل اي جو ريفليشي. observe les mots en couleur يعني الاحظ او لا انظر الى هاد الاسماء اللي مكتوبه بلي مو بالاحمر. عندنا سي
ce, ou et ou. هنا عندنا observe يعني نلاحظ هذه الكلمات المكتوبة باللون يعني en couleur باللون. Comment se prononcent les mots en couleur des phrases A à C. يعني كيفاش كتنطقوا les mots en couleur de la phrase A et la phrase C. يعني كتنطقوا C. يعني كيفاش كنقولوا انهم ils se prononcent de la même façon. باش نجاوبوا غنقولوا ils se prononcent de la même façon يعني عندهم نفس النطق يعني نفس النطق. عندنا la question 3. Comment se prononcent les mots en couleur de la phrase E. فين هي la phrase E هي هذه يعني ou يعني كيفاش حتى هما كيتنطقوا حتى هما ils se prononcent de la même façon يعني حتى هما غنقولوا ils se prononcent de la même façon يعني حتى هما عندهم نفس النطق. داكوغ عندهم نفس النطق. هنا عندنا لا كاتريام كيسيون. كو remarques tu يعني اشنو كتلاحظ في هذا الشيء. يعني كنلاحظوا باننا هاد لي مو هادو اولا لي زومونيم كيتنطقوا من لا ميم فاصون ولكن ما كتكتبوش من لا ميم فاصون. داكوغ يعني هذه هي الملاحظه انهم كيتنطقوا بحال ولكن ما كنطقوهم كلهم بحال ولكن ما كنكتبوش كتابه بحال يعني باش نجاوبوا غنقولوا je remarque que يعني que remarques tu يعني كيخاطبك انت يعني انت اللي غتقول je remarque que les mots en couleur de toutes les phrases se prononcent de la même façon يعني كتنطقوا de la même façon mais ils ne s'écrivent pas يعني ما كيتكتبوش de la même façon ou de la même manière يعني ما كيتكتبوش بنفس الطريقه. مفهوم؟ هذه هي لا remarque يعني je remarque que les mots en couleur de toutes les phrases se prononcent de la même façon mais ils ne s'écrivent pas de la même façon. هذه هي la réponse de la quatrième question. Dans la phrase D, quelle est la nature du mot qui suit ce et celui qui suit SE يعني ce SE ou ce BCE. يعني هنا في la phrase D. la phrase D قالك شنو هي الطبيعة ديال هاد لو مو هاد سو وهاد سو. يعني هذا شنو هو قلنا يعني هاد ماشي هاد لو مو يعني كيسو يعني الذي يليه مباشره بعد هذا. يعني باش نسطر لكم باش تعرفوا هذا هو عندنا هذا هو الاول هنا وهذا هو الاول هنا يعني اللي كيسويف يعني اللي كيتبعوا يليه مباشره. اذا هنا كنلاحظوا بان عندنا بريباري سي ان فيرب وهنا فواياج كنقولوا ان فواياج يعني ان فواياج سي ان نو يعني اش غنقولوا لا ناتور باش نجاوبوا نقولوا la nature du mot qui suit ce يعني SE c'est un verbe يعني اللي كيتبع هاد SE هو un verbe. d'accord et la nature يعني طبيعة الاسم qui suit الذي يتبع CE يعني ce c'est un nom. d'accord يعني la nature du mot qui suit ce c'est un nom يعني هذا اسم. d'accord on passe à je retiens. هذه هي la réponse. Ce يعني SE la CE est un déterminant démonstratif qui sert à désigner quelque chose ou quelqu'un. يعني هاد ce يعني هو un déterminant qui sert يعني الذي qui sert à désigner quelque chose. قلنا qui sert à désigner quelque chose يعني يستخدم لتعيين شيء ما ou quelqu'un يعني أو شخص ما. d'accord il se place devant un nom masculin singulier يعني يتم وضعه أمام اسم مذكر مفرد au pluriel يعني في الجمع ولا بصيغة الجمع on utilise يعني هنا عندنا ce في المذكر في السينجولير عفوا وفي البلوريال نستخدموا هاد سي. داكوغ يعني مثلا عندنا اكزامبل هنا عطينا سو فواياج يعني هذا ماسكولين سينغولير وهنا سي فواياج عندنا او بلوريال. داكوغ عاوتاني عندنا سي سي ان برونون ديمونستراتيف سي بلس لو فيرب اتر. هاد سي يعني هاد اي يعني عندنا لو فيرب اتر وهاد اس apostrophe يعني سي سي ان برونون ديمونستراتيف. عندنا اس او هو اللي قلنا قبل شرحنا سابقا سي ان برونون بيرسونيل كي بريسيد ان فيرب يعني كيسبق واحد لو فيرب برونومينال il s'écrit s.
quand le verbe commence par une voyelle ou un H. يعني le verbe مثلا بحال دابا عندنا habiller اولا appeler، يعني ضروري خصنا نديرو هاد اس apostrophe، يعني اس فيها هاد الا كان سابق بون فويل اولا اش يعني كنديرو هاد الاس. هيا عطينا اكزومبل il s'habille داكور، اولا elle s'active اولا elle s'appelle، يعني كلشي خصنا نديرو هاد اس apostrophe. عندنا سي avec SES, c'est un déterminant possessif qui sert à désigner la possession. يعني هاد سي شنو هو un déterminant possessif qui sert، يعني يستخدم لتعيين شنو هي لا بوسيسيون. لا بوسيسيون قلنا هي الملكيه، يعني شي حاجه الملك ديالك. مثلا قلنا هنا سي ستيلو يعني اقلامي، داكوغ انا نقولها سي فيتمون يعني ملابسي، يعني هاد سي كتبين شي حاجه خاصه بيا اولا به، يعني الغائب يعني اقلامه اولا كما قلنا. عندنا les mots comme ce c'est sont des homonymes grammaticaux، يعني هادو يعني متجانسات نحويه في النحو، فهمت؟ يعني غير في النطق كيتشابهوا غير في النطق. عندنا او c'est une conjonction de coordination qui indique le choix. On peut le remplacer par ou bien، يعني يمكن نقولوا او ولا ou bien، يعني هاد او يعني كنا كتبين المكان، كتبين لنا الخيار مثلا او habitué à كازا او اغابه مثلا، يعني فين كتسكن، واش كتسكن في كازا اولا في الرباط، مفهوم؟ وعندنا او هذه اللي فيها اكسون فوق سي ان ادفيرب او ان برونون ريلاتيف il indique le lieu، كتبين المكان، داكوغ. يعني عفوا هاد او اللي قلت في الاول هي اللي قلنا مثلا يعني فين بغيتي مثلا او بريف لا او ابيتي، قلنا هذه او ابيتي يعني هذه هي اللي فيها قلنا المكان، يعني او ابيتي، وهذه الخيار مثلا وهذه قلنا عندك لو شوا كما قلنا هنا او ابيتي، يعني هذه فين كتسكن، واش في كازا او مراكش مثلا، واش كتسكن في كازا اولا في مراكش، يعني هذه كيعطيك الخيار لو شوا، وهذه عندك لو ليو، داكوغ، او لو طون. هاد جوغوتي غنطبقوها في هاد التمرين ديال صفحه 105. غولي جو مونطرين غولي شاك مو ا سا ناتور، يعني غنصل كل اسم بالطبيعه ديالو. عندنا سو عندنا سي هنا ان برونون بيرسونيل، يعني لاحظنا هنا بان اس او هي ان برونون بيرسونيل. ها هي عندنا هنا في القاعده بان اس او سي ان برونون بيرسونيل. اذا غنلاقيو هاد سو مع هاد ان برونون بيرسونيل. دابا غندوزو لهاد سو سي ان ديتيرمينون ديمونستراتيف او سينغولي، يعني هذا في المفرد سي ان ديتيرمينون ديمونستراتيف. رجعتو للقاعده غتعرفوا بانه سي ان ديتيرمينون. وعندنا سي وعندنا سي افيك سي و سي افيك اس، يعني هاد سي شنو هي؟ سي ان ديتيرمينون بوسيسيف au pluriel، وهاد سي سي ان ديتيرمينون ديمونستراتيف au pluriel، هادي بوسيسيف وهادي ديمونستراتيف. يعني هنا غنديرو بحال هكا عاوتاني مع هذا وهذا مع هذا، يعني لازمتو القاعده غتشوفوها كما هي. On passe à l'exercice 7. Complète les verbes avec c'est, ou bien ou. D'accord? عندنا A. عندنا le pays que tu aimerais visiter. يعني شنو نقولوا هنايا؟ يعني هنا عاطينا، كنلاحظوا بان عاطينا le pays que tu aimerais visiter، يعني شنو هو البلد اللي كتبغي تمشي تزورو، يعني ou le pays que tu aimerais visiter، يعني عندنا او غنكتبوا هاد او يعني كتعني لينا لو ليو المكان. on va écrire او. عندنا regarde animaux et belle couleur، يعني شنو نقولوا regarde شنو نقولوا سي، حيت عندنا هنا كنلاحظوا باننا عندنا هنا لو بلوريال، يعني غيكون عندنا اما هاد سي ولا هاد سي، داكوغ. ولكن هنا عندنا سي زانيمو، يعني سي زانيمو غنقولوا regarde سي زانيمو اي سي بيل كولور، يعني هاد سي زانيمو قلنا بانها كما قلنا في القاعده هنا
c'est un déterminant démonstratif au pluriel. d'accord. وهنا هاد بيل كولور كترجع على لي زانيمو، يعني هاد لي بيل كولور كتخص هاد لي زانيمو، يعني كتخص يعني هاد لي بيل كولور غنديروا لها هاد اس ياك، و سي زانيمو غنديروا هادي. غير بغيت نفهمكم بان هادي سي زانيمو، هنا غنديروا سي حيت سي راجعه، هاد لي بيل كولور راجعه على لي زانيمو، يعني انظر الى هذه الحيوانات والى جمال الوانها. داكوغ، يعني جمال الالوان كترجع على الحيوانات. اذا هنا غنكتبوا سي. لا فراز سي عندنا voyageur est heureux. photos souvenirs sont exposés dans une galerie. يعني هاد لو فواياجور اشنو غنقولوا سو فواياجور. داكوغ، يعني هذا المسافر heureux يعني هو سعيد. يعني هنا سي فوتو، يعني سي فوتو يعني كترجع اللي هو يعني الصور ديالو او صور ذكريات سون اكسبوزي دون اون غالوري، يعني حطهم في واحد غالوري، يعني واحد بحال نقولوا حنا البوم ديال الصور. داكوغ، يعني غنقولوا سو فواياج اي heureux. وهاد لي فوتو سي فوتو كترجع على لو فواياجور، يعني سي فوتو غنقولوا سي فوتو. Ces photos de souvenirs sont exposées dans une galerie. Partout il va, il prend le train, l'avion. يعني شنقولوا هنا partout، كنلاحظوا بعدنا هنا partout où il va، يعني il va يعني فين غيمشي، يعني في المكان، نعنيو به المكان. يعني غنديروا هاد او اللي فوقها الاكسون ياك. داكوغ، il prend le train ou l'avion، واش غادي ياخذ القطار او لا الطائره. اذا هذا كيتسمى خيار، سي ان شوا، يعني هنا او. داكوغ. لا phrase E elle souvient de chaque pays visité. يعني هنا شنقولوا elle، عندنا كنلاحظوا هنا بان عندنا ان فيرب. يعني شنو كيكون قبل من الفيرب؟ هي هاد اس او، سي ان برونون كما قلنا، سي ان برونون بيرسونيل اللي كيجي كي بريسيد ان فيرب، يعني كيجي قبل من لو فيرب. يعني هنا elle se. داكوغ، elle se عاد كيجي لو فيرب après هاد البرونون بيرسونيل. elle se souvient de chaque pays visité. D'accord. ندوزو l'exercice 8. complète avec l'homonyme correct. يعني هنا غنكتبوا هاد الفراز هادو غنكتبوا بهاد لي زومونيم اللي عطينا هنا يعني صحيح. داكوغ. عندنا ا le jour du départ bagages et papiers sont préparés. يعني هنا شنو نقولوا يعني هذا يوم السفر او الانطلاق. يعني هذا شنو هو هذا؟ قلنا يعني سي. on va écrire سي. سي هي هذه سي لو جور دو ديبار. اذا هنا شنو نقولوا سي باغاج اي سي بابيي. يعني هاد سي باغاج غنديروا ليها هاد سي هذه. داكوغ، لان غنديروا لها سي حيت هنا سي. اذا رجعنا للقاعده نلاحظوا بان سو او لا سي. عندنا هنا سو فواياج او لا سي فواياج، يعني هذه قلنا كي سيغ اديزيني كيك شوز ولا كيلكان. يعني كيك شوز عندنا هنا سي باغاج هما لا شوز، يعني شيئا ما. اي سي بابي، اي سي بابي يعني سي بابي غنديروا اس او اس، يعني الاوراق ديالو هو اوراق يعني ديالو جاهزه. اي سي بابي سون بريباري يعني هما واجدين. عندنا هنا la phrase B. tous amis sont d'accord, ils vont camper sur arbre. عندنا سي يعني tous ses amis. يعني هنا tous ses amis يعني جميع أصدقائه، يعني أصدقائه هو. يعني غنديرو هاد سي هادي. داكوغ. tous ses amis sont d'accord يعني كلهم موافقين. ils vont camper يعني بغاو يخيموا sous ces arbres يعني بغاو يخيموا تحت واحد الأشجار. يعني تحت هاد الاشجار او هذه الاشجار. الا بغينا نقولوا هذه الاشجار شنو غنديروا هاد السي هذه. داكوغ. اذا tous ses amis sont d'accord, ils vont camper sous ces arbres. c'est bientôt la nuit. هنا غنديروا سو c'est bientôt la nuit. ce moniteur a raison يعني دابا هذا يعني جا وقت الليل او جا الليل.
سو مونيتور يعني المونيتور ا raison يعني عنده الحق il faut se dépêcher de montrer les tentes. يعني هنا سو يعني هذا هذا المونيتور اولا هذا الشخص هذا كنقولوا يعني كنوجهوا ليه يعني هذا يعني سي ان برونون اولا سي ان ديتيرمينون ديمونستراتيف يعني غنقولوا هذا سو داكوغ سو مونيتور ا raison il faut يعني هنا كنلاحظوا ان عندنا ان فيرب يعني شنو نكتبوا هنا غنكتبوا ان برونون بيرسونيل اللي هو اس او il faut se dépêcher de montrer les tentes يعني خصنا نتربوا باش نصوبوا هاد لي طونط اولا هاد الخيم داكوغ. عندنا هنا لا فراز دي les oies sauvages partent en avril. عندنا هنا ou en mai vers le sud يعني هنا les oies sauvages يعني الاوز البري مشاو يعني انطلقوا واش مشاو في افريل اولا في ماي يعني هنا اولا عندنا لو شوا يعني غنديرو هاد او داكوغ ou en mai vers le sud où elle trouve la chaleur يعني فين وجدوا الحراره فين وجدوا الحراره يعني كاين هاد elle trouve la chaleur كدل على لو lieu يعني المكان داكوغ يعني غنقولوا ou avec accent غنكتبوا ou avec accent où elle trouve la chaleur. عندنا le dernier exercice de la page 105 عندنا écrit une phrase avec chaque couple d'homonymes proposé يعني هنا غنكتبوا واحد لا فراز دي فراز يدخلون فيها هادو بجوج عندنا سي او هنا كاين واحد الخطا مطبعي خصهم يديروا هنا سي هذا داكوغ ماشي اس خصها تكون سي او عاد اس حنا كنلاحظوا عندنا هنا سي وهنا اس داكوغ. اذا هنا شنو غنقولوا باش نكتبوا مثلا اون فراز باش نكتب هاد نكتبها بلون مغاير ناخذ مثلا ان كولور مثلا غنقول ce petit garçon يعني هذا الولد الصغير نقولوا se couche tôt يعني كينعس بكري داكوغ se couche tôt يعني كينعس بكري او نقدروا نقولوا se couche tard او نقدروا نقولوا عاوتاني ce garçon se déplace beaucoup يعني كيتحرك بزاف ما كيجلسش يعني عندكم بزاف ديال الخيارات. ce petit garçon se couche tôt داكوغ. هنا عندنا سي و سي يعني غنديروا اون فراز خاصها تكون فيها سي و سي بجوج مثلا غنديروا مثلا سي ان بومبيي كوراجو يعني هذا لو بومبيي يعني هو رجل الاطفاء غنقولوا سي عفوا ما كتبتهاش بلا كولور مختلفه غنسطر عليها سي ان بومبيي كوراجو يعني هذا رجل الاطفاء شجاع داكوغ سي ان بومبيي courageux il met يعني il met ses mains يعني كيحط يديه يعني il met ses mains sur le feu ou dans le feu يعني كيحط يدو في العافية ياك pour sauver les gens يعني باش ينقذ الناس داكوغ pour sauver واخا جملة طويلة كاين ماشي مشكل pour sauver les gens يعني باش كينقذ الاشخاص يعني هو سي ان بومبي كوراجو يعني واحد رجل اطفاء شجاع يعني كيلوح يدو في العافية باش كينقذ الناس. اولا عندنا هنا سي و سي عندنا ثاني سي ب او اس او هنا عندنا في هاد لافراس نديرو سي او سي انا غنقول مثلا ces enfants rangent ces chambres يعني هاد الاطفال اولا سي غارسون ما عندناش مشكل بحال غنقولوا سي لا حيت هنا ما يقدناش البلاصه غنهبط هنا سي زونفون يعني هؤلاء الاطفال
غونج يعني غونج كينظموا، يعني غونجي يعني ينظمون. غونج. سي غنكتبو هاد سي شومبر يعني كينظموا الغرف ديالهم. داكوغ. سي شومبر افيك او اس على فا. هنا بقات لنا عندنا او يعني او ديال لا شوا ديال لو شوا باردون، او ديال لو ليو. يعني مثلا غنقولوا او ابيتي يعني فين كتسكن. باش نقولوا او غنديروا او habite tu يعني هذا سي اون كيستيون غنجاوبوا. غنديروا ان بوين دانتيغوغاسيون. يعني هنا غنكتبوا واش يعني كازابلانكا كازا ولا اي حاجه ماشي مشكل، اي مدينه مثلا افاس طونجي على حساب لي فيل اللي فيها نتوما اطفالي اعزاء. كازا و يعني هنا في كنديروا لو شوا او مراكش مثلا. داكوغ مراكش خصني واحد يعني فين كتسكن، واش في كازا ولا في مراكش. هكذا نكونوا اطفال الاعزاء كملنا الصفحات ديالنا 105 و104 من ميزابرونتيساج اون فرونسي المستوى الخامس ابتدائي. كنتمنى ان شاء الله الاستفاده للجميع، وغنخلي لكم اطفال الاعزاء الرابط ديال واحد القناه في اسفل الفيديو، كنتمنى تدخلوا عندها وديروا لها اشتراك. راه قناه في المستوى. وبالتوفيق لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.